السلام عليكم. معكم بيكولز، مرحبا بكم في هذا نوفال فيديو تاع لو جيد الجيريان بلود بورن. سيت فواسي انا راح نضربو مع لو فامو روم لارينيي ستوبيد. الوغ باش نضربو مع روم يفو سافوار كو روم يا اخي قلت لكم سي لان دي شاتشور هادوك اللي كانوا يحوسوا على ا كونيتر لو سون اونسيان هدايا. في هاد لا فيديو هادي واش راح نديرو انا راح نتعلمو اونكور بلوس على ليستوار تاع بلود بورن وشو صاري وشو ماهوش صاري وش كاين. اون فوا نقتلو روم تقدروا تقولوا لي انا دزنا لو ديرني كار تاع لو جو. فوالا تانيك واش راح نديرو قبل ما نقتلو روم نروحو لواحد لا زون. اذا شفيتو كي كنا في لي بواز انتردي هذاك اللي عطانا الكازيون بي ان جي اللي هضرنا معاه قالنا كي تخرجوا من لا غروند كاتدرال اروحوا على لا دروات كاين اون ايغليز كاشي. جوستومون راحوا نشوفوا ليغليز هذيك وشنو هي قبل ما نروحوا نضربوا معاهم. الو رونديفو في لا غروند كاتدرال. بيان واذا انا رايحين تانيك لهاد ليغليز كاشي باسكو في طريقنا انا راح نريكوبيريو دي بابي تفودر على واحد لي دو بي ان جي نضربوا معاهم. كاين دو شاسور لتحت نضربوا معاهم نريكوبيريو عليهم دي بابي تفودر. دونك ما جيناش في باطل مع هاد الطريقه هادي. شتو اون طرواكو نقتلو ما جيناش في باطل لهاد لا زون هادي. سي جوست بور ريكوبيري لي طروا بابي تفودر هادوك. ما ماتش هادشي. فوالا وتانيك باش نزيدو نعرفو على لاكات تاع يوزافكا. يا اخي ريكوبيرينا لو بروميي كوردون امبيليكال في لاتولي ابوندوني اذا شفيتو. وقلت لكم لو كان ريكوبيريو ثلاثه ناكسيديو لا تروازيام فان سكرات تاع بلود بورن. الوغ هي واش لازم نديرو لو كان دوكا نروحو ديريكتومون لا كلينيك يوزافكا ونضربو مع يوزافكا ماشي حتعطينا ان كوردون امبيليكال. علاه باسكو تو سامبلومون غوم مازالو حي. الوغ يفو نقتلو غوم باش يوزافكا طيح اونسانت نقتلوها و ريكوبيريو لو كوردون امبيليكال. الوغ ليغليز اون كاستيون هايديك اللي كان يهضرنا عليها هادي هي العيد لهنا. بصح قبل ما نحطو ليغليز هنا لتحت تحطاها كاين دو شاسور لازم نقتلوهم باش يعطونا دي بابي فودر. ونعاود نفكركم لي بابي فودر نسحقوهم مع روم باسكو سونسيبل بزاف لي بابي فودر. بون تقدروا تحطوا منا فوق هاد القرمود مي حنايا نحطو مع الطريق علاه باش نجو في ظهر لي شاسور هادوك ونديرو لهم ان باك ستاب. نسيو ما ناتيريوهمش في زوج نسيو ناتيريوهم بالواحد. الوغ البروميي هاو هنا اي لو دوزيام او لي كان بو بلو لوان نسيو نريحو في هاد لا زون بك. الوغ البروميي نديرو له ان باك ستاب. اسبيرون ما يهربناش باسكو سا سخي فوالا يعرف غير يتيري. شتو عندو لارم تاعو يتيري بيها برك يموت على اللي يتير. فوالا لو دوزيام جا معليش دوك تشوفوا لا تكنيك مع لو دوزيام هاوليك ضربني نحالي قريب نص الدم. ندي لي بيدو ديك تاعي نخليه يدير الضرب تاعو ندير له غير لي زاتاك دي ستوك. شوفوا وحده ونولي اللور نعمر لونديورونس تاعي. فوالا هادي لا تكنيك معاه. الوغ نروحو ريكوبيريو البروميي تاع لهاهم تاع البروميي شاسور يعطينا 10 بال هذا ما كان. اي لو دوزيام شاسور يعطينا 4 بابي فودر. نورمالمون عندي 8 اون تو دوك نفيريفيو كومام عندي 9 صافي بليزير. هنا كاين نقدروا نهضروا مع دو بي ان جي دوك تشوفوا واش يقولوا لنا. فوالا سي لا مانيير كيفاش يقولوا صباح الخير في هاد لا زون. نزيدو نشوفوا هذا. صحيت. الو قبل ما نحطو نروحو نقتلو هراب. الو هادو هما وليت نزقيلهم هرابين باسكو غادي يشوفونا يهربوا نريكوبيريو ان فراغمون
بون تحبوا نتوما تطلعوا تقتلوا هذوك الغراب، نطلعوا نقتلوهم باش نوري لكم اللي نقدروا نطلعوا فوق القرمود. مي البروبليم سي كو كي نطلعوا فوق القرمود اون بروميير طون لي شاسور يشوفونا ويجوا في زوج، وكي نضربوا معاهم في زوج سماطه شويه. فوالا نقتلوهم نعاودو نحبطو منو. الوغ هنايا اون بروميير طون واش نديرو سي كو نحبطو نقتلو هراب واحد لهنا، او هنايا هاهوك نقتلوه رابيدمون ونعاودو نطلعو. دوك نفهم لكم علاش نعاودو نطلعو، ما نكملوش نحبطو ليغليز. ليغليز شغل نحبطو لها دي نوت مانيير. الوغ حنا صوتينا منا قتلنا لي شاسور هنايا، نجو لهنا عندنا كيدنابور هنا، هاوليك سي با اذا كنتو تشوفوا فيه. شحال نقص لي هايا روح. نسيو نديرو له ان كونتر. جاش بعدا ما جاش. فوالا شتو السقلة تاعو شحال نقصت لي غير ما مت. نكملو نصوتيو هنا برك باسكو الدخله تاع ليغليز هاي هنا برك، هاي هنا لتحت اذا كنتو تشوفوا فيها. بصح حنا علاش جينا منا بارا سامبل غيزون باش نقتلو هاد لي دو سنايبر، باسكو لو كان نروحو نضربو مع الدهوصه اللي من تحت لي دو سنايبر هادو ما يهاوشونو، الو يفو ميو نقتلوهم. ريكوبيريو دي بال، زودو ريكوبيريو دي بال على هادو. هاد الدهوصه يفو ميو تضربو لهم غير لهنا، علاه باسكو لتحتا كاين زوج هرابين. تسمى لو كان سا سخي دوماج نروحو يهربو لنا دو فراغمون جومو هكذا يروحو لنا في باطل، سا سخي فريمون دوماج. نستناو هذا يجي نسيو نديرو له ان كونتر. فوالا شتو شحال ساهل. اون ان كو يموت. لا تيريو صاحبو الدوزيام، نتيريو عليه نبوس. فوالا انا تيريت عليه منا وضل لله سي با لا. ما باليش اذا شافنا ولا جاي برك. فوالا نورمالمون شافنا. نخلوه باش نديرو له ان كونتر. اوكي بون هكداك وقاسني. الو اون فوا نقتلو هادوما تحتا كاين زوج هرابين راهم لي قدام الباب. الو نقتلوهم في زوج، الاولاني والدوزيام هاوديك هاو هارب منو. كيف نجيبه دي فراغمون جومون نسحقوهم، بالك تحبوا تطلعوا دي زارم واحد اخرين ولا. حنا دوكا لوبجيكتيف تاعنا سي انا نحوسو على لي بيير 200 لي مورسو دو بيير 200 هذوك الكبار. الوغ اليكسير دو بلون عندنا اليكسير بلو اليكسير دو بلون، عندنا زوج. فو با كونفوند بيناتهم. ليليكسير بلو سي كو كي نشربوه نولو شغل انفيزيبل، و ليليكسير دو بلون نولو نديفيو لي زاتاك رابيد. فوالا انا جو ني جامي يوتيليزي. نلحقو لهاد لا زون هنا رانا في لونسيان ايغليز. فوالا فيها شغل ان تيدوك شغل طبسي في الوسط هكذا سي با شنو. نروحو نحلو الباب ونخليكم تبعو لا سينيماتيك. Oh, Amygdala. Oh, Amygdala. Aie pitié de ce pauvre bâtard.
فوالا كي حبينا نحلو الباب حكمونا شتو هذاك لو فورتكس اللي خرج لنا في لو فوبور د لا كاتيدرال كي ريكوبيرينا واحد لا تونو خرج شغل واحد لو فورتكس هذا يبا هاد لو فورتكس سي هاد لي مونستر هادوما لي زاريني كبار هادوما ابارامون بعثنا لأون زون جديده اللي هي لو سونتر دي كونفيرونس لو سونتر دي كونفيرونس هذا سي اون زون انا حين نجو ليها مي برك ماشي في هاد لا فيديو نجو ليها ان بو بلو طار برك نهضروا مع لو بي ان جي هذا اللي هو الباب ابارامون هذا هو اللي عطانا الكازيون في لي بواز انتردي. Quel bonheur d'admirer le divin. Ce doit être un tel plaisir. Vous m'êtes redevable, vous savez. Vous êtes proche des monstres sauvages. Mais vous esquissez une danse avec les dieux. فوالا او فات لو كان ما عندكمش لوكازيوم كي تروحوا تحلوا الباب هذيك وش يصراو هذيك لاغيني تحكمكم وترجعكم للديبي د لا زون مي فيو كو عندنا لوكازيوم ها هوك هذا هو وين ريكوبيرينا في لا بروميير بارتي تاع لي بواز انتردي دونك جو vous انفيت تشوفوا لا فيديو تاع لا بروميير بارتي دي بواز انتردي تشوفوا كيف ريكوبيري لوكازيوم هذا. انا جو في با بيرد دو طون نروح ديراكتومون نولي لو راف دو شاسور باش نروح البرغن وورد. نسي نطلع بأن نيفو. اي نوضي. J'ai dû laisser que désirer. Très bien. ابارامون نو ما نقدرش يدوموندي 17 شوفي دا عندي دي نيكروسون نورمالمون كاين بزاف عندي انت تلقاهم كاع تلقاهم كاع نسي نطلع نيفو تاعي ماكسيموم دوكا. باسكو روم انا جو تروف كاين بزاف اللي يصايبوه يقول لك سي ان بوس ساهل فوالا نقدر نطلع بدو نيفو يقول لك سي ان بوس ساهل مي انا شغل توجور نصايب دي كومبليكاسيون معاه مباليش علاه. Très bien, laissez-moi. الوغ لا فيتاليتي نطلعوها 32 ونزيدو نطلعو لا كومبيتونس لا كومبيتونس 16 فوالا نروحو ريباريو لي زارم تاعنا. بون واش راني ندير لهنا انا رايح نحي لي جوايو لي جام من لالام دو لودفيك ونسي نيكيبيهم في لو كو بريسي علاه باسكو تو سامبلومون جو بريفير روم دار معاه بلو كو بريسي باسكو يضرب رابيدمون سي با اون كيسيون دو ديغا ولا مي يضرب رابيدمون و روم يلزم ديرولو دي زاتاك فيولونت تسمى يلزم تونشينيو لو ماكسيموم. فوالا علاش ديت هاد لا تونو هادي اللي راني بها باسكو تو سامبلومون هاد لا تونو هادي اللي راني بها سي لا تونو تشاسور سونطري اي داك تو ماركيو تي ريزيستي بيان لا فولي جو سوي في لا فولي ا 280 دونك تي ريزيستي بيان لا فولي هاد باسكو حين نتلاقاو مع دي زينمي يديروا لنا لا فولي. الوغ نيكيبيو لي بابي تفوتر تاعنا نعم فوالا ونروحو رونديفو في برغن وورد. فوالا نخرجو برغن وورد حنا جينا يا اخي من قبل ما الطريق هادية تيان او عندي انيتا ملهاه ما شفتوش ريكوبيريه اوكي سافوار دو ديمون. الوغ هنا اون بروميير طون دوك تشوفو سي اون زون سوبر صغيرة عندنا ان بروميي انمي نحطو على لا دروات يجي ها هوك شوفوا لا تكنيك خلوه يصوتي غير يطيح اون 5 كو يموت. فوالا هادي لا تكنيك تاعهم. نكملو نروحو على لا غوش نسيو ناتيريو هاد الانمي بالاكو كاين صاحبو على لا غوش. بون فيو كو ما شافناش اون سون فو نروحو ريكوبيريو نروحو ناتيريو صاحبو. فوالا نخلوه يجي يدير ان سو نونشينيولو ضرب حتى وين جاه الموت. هاد لي زينمي يمدولنا دي بال سي رار وين يمدو حاجه واحده اخرى. نسي ناتيري هذا دوك تفهموا علاش عاودت وليت لهنا
باسكو جو تروف كو لهنا كاين لينمي لو بلو ديفيسيل تاع لو جو. هاوليك سي هاد لوم كالامار هذايا، هذا يلزم تلصقوا فيه باسكو اذا يحكمكم شغل يدير لكم شغل يلسوس المخ تاعكم. شوفوا عنده اون بال دو في كونسيكونت، مي صافي بليزير لي اون دو كو جبتو. مي او كاو ما جبتوهش افيك ان باك ستاب سيو يلصقوا فيه دوروا عليه باسكو شغل يتيري واحد البوفوار شغل تباراليزا ويجي يشرب لكم مخكم. الوغ ريكوبيريو لاك ايزوتيريك اون نشوفه. لاك ايزوتيريك واش يدير؟ يديمينو لي ديغا ديزوتيريزم. Et vu que Rome يدير des dégâts d'ésotérisme, ça serait bien تعاودوا le rêve de chasseur تيكيبيو لا رون هادية وتروحوا تضربوا مع روم. الوغ هاد لابورت هاي مغلوقة، مقدروش نحلوها. إذا شفيتو كي كنا في لي بواز انتردي في لا دوزيام بارتي وين كاين الحنوشة، كنا نشوفو هاد لا شابيل هادية من الفوق منا. نورمالمون منا من الفوق فوالا. كنا نشوفوها وكنت نقول لكم نروحوا لها ومن بعداك. فوالا أنا جينا ليها وأنا نشوفو لاك فوالا. هنايا عندنا ان انمي في لو فون وكاين دو انمي راه من الفوق، نتوما غير تافونسي ويصوتيو عليكم. الوغ واش نديرو نسيي ناتيريوهم غير بالعقل. فوالا دوك يصوتيو في زوج، اسبيرون يجي واحد. طري بيان هاو جا واحد. كيف الضرب حتى وين يجيه الموت. نزيدو ناتيريو هدايا ها هوك كيف لا ميم تكنيك، نخلوه يصوتي غير يطيح. باسكو هو كي يصوتي علاش؟ كي يصوتي يحب يطلع فوق راسكم. غادي يجي فوق راسكم هكذا شغل يدير لكم لا فولي هكذا سي با بون. بون حنا ما نروحوش قباله باسكو كان نروحو قباله هذاك شغل سي با كومون نابيل سا شغل دوده كبيره سي با. بون ناخدو على دغوات ونروحو نجريو. هو يبدا يتيري شغل دي بول دو فو على دغوات. اونسويت نزيدو ناخدو على دغوات ما لتاوش به نحلو لو راكورسي تاعنا سي لا بريوريتي. باسكو لو راكورسي هذا وين يخرجنا ديراكتومون في لو فو دو كون تاعنا. لو فو دو كون هو هنا هاوليك لو فو دو كون. حنا واش درنا سي كو اون في لو تور هكذا درنا على الدار هادية على لونيفرسيتي سي باسكو سي وجينا منو. فوالا نفتحو لو راكورسي قبل ما نروحو عند الدوده هذاك. نجو نقتلو انيمي لهنا هاهو كيف يصوتي الضرب حتى نجيه الموت. Tranquillisant. Alors tranquillisant c'est quoi? C'est que كي تجينا l'altération folie، كي تجينا هذيك لا بار تاع l'altération folie ناخدو ان سيروم tranquillisant طرح لنا كيما مع البوازون. يجينا البوازون ناخدو لي زونتيدوت اي altération folie ناخدو لي tranquillisant. alors l'ennemi هذايا دوك تشوفوه ساهل ما تماركيوه ما والو. تضربوا له برك شغل في زعكتو هكذا في رجليه هو يدور نتوما دوروا معاه. فوالا ما تماركيوه ما والو باسكو لو كان تماركي فوالا وتقيو ضربتو حتى وين جاه القيو. شحال قعدلو؟ ما قعدلوش بزاف شغل فوالا كبير وجايح. نشارجي الاخر لونديرونس تاعي. فوالا حتى وين ما يمدلنا والو. اوكي معليش شفا عليهم. ريكوبيريو en fait ça c'est quoi؟ عندنا les savoirs de démon عندنا sagesse du grand. alors savoir de démon يمدلنا 1 point de lucidité et sagesse du grand يمدلنا زوج 2 points. اوكي remarquez اللي لهنا كاين بزاف les savoirs du démon علاه parce que c'est une zone. il faut savoir que les chercheurs Gernam ويلام لورونس ميكولاش روم كاع كانوا يقراو لهنا كاع كانوا يديروا لي ريشيرش تاعهم هنا في هذا لابوغاتوار. سي با سي ان لابوغاتوار ولا سي با سي كو سي ان شغل سونتر دو ريشيرش. الو هنا ناكتيفيو نحلو لو راكورسي هذا سي الباب اللي تخرجنا لهنا باسكو عندنا ان بي ان جي عندنا ان شاسور نضربو معاه لهنا. نروحو ناتيريوه هاوديك الفوقه هابط نستناوه هنايا بالكو عنده دي زاتاك دي زوتيريزم شغل يرفد يديه في السما هكذا يدير شغل واحد لابول هكذا شغل اون بول يخرجوا منها بزاف شغل كامياميا تاع دراغون بول زاد. هايديك هذه هي لابول هذه سي دو داش باش نيفيتيوها.
فريمون ما تحلالكش. بالكو يدير دي ديغا. سي نعاود ندخل على الداخل. نشارجي الاخر تاعي. فوالا هذا يدير لي ديغا سي با شغل النفس ولا ما على باليش وشنو. نشارجي الدم تاعي. او فات يوزيفكا عندها لو ميم باترن مع هاد لو شاسور هدايا. ما قعدلهاش بزاف. يعني ما قعدلهاش بزاف. فوالا سهله ني با فريمون ديفيسيل. لا سول ديفيكولتي تاعها سي كو كي دير هذيك لابول كبيره فوق راسها وتبدا تطلق واحد اون اتاك ديزوتيريزم. الوغ اليكسير بلو عندنا ان كوفر هنا ما فتحناش. ليماس اورني دو بيرل. الوغ هاد لي ليماس هادوما نسحقوهم تو سامبلومون في سيت ان اليمون لي دومونديوه لي دونجون كاديس. عندنا لهنا ان بيرسوناج نقدروا نفوكيوه سي انريك باسكو انا درنا لا رون دو سيرمون هذاك. هنا ريكوبيري اون توني لي ال ريزي سوبر بيان لي زاتاك ديزوتيريزم. لا توني ديتوديون دايوغ راني نلبسها باسكو روم يدير دي زاتاك ديزوتيريزم. شوفوا فيها 140 دو ريزيستانس. مام السروال بون شوفوا لي غون دي غون لي ريزيستيو بيان ليزوتيريزم سي هادوما تاع غارديان طومب. البونطالون تاعها ها هوك 70. et le haut les résistait bien c'est soit le chapeau d'église noire ou la blanche. انا ندير l'église noire voilà ça donne genre un style. عندنا un deuxième PNJ سما نقدروا نروحوا avec deux PNJ نضربوا مع روم. فوالا عندك بك لا زون تاع لو بوس هاي ليك لهنا مي الباب يمغلوها دوكو كاين مفتاح الفوق نطلعو ريكوبيريوه. Bon, avec 16 sur 200, normalement. Rome, toujours, nous montons le premier combat. Toujours. Je ne sais pas là, mais toujours, nous montons. Bon, la clé, récupérer. Nous allons récupérer un coffre le fort avec un ennemi. Qui a un ennemi le fort. Nous allons le rapidement. هاوليك يجي يدير لو صوت تاعو نونشيني ولا الضرب حتى نوجه الموت. carapace de fantasme vide. Alors carapace de fantasme vide هذه c'est quoi? C'est une arme نقدروا نستعملوها كي يكون عندنا لو طو تاعنا لي زاتريبيو طالعين في لي زوتيريك. سي اون arme شغل شتو كيما كانت دارنا هذيك المره شغل يخرجوا واحد العفايس من يديهم. C'est la même chose. Et elle consomme les balles. Pour le moment, راح نوجدوا روحنا لو كومبا مع روم باسكو سي بون اون ا تو ريكوبيري لهنا. بصح قبل ما نروحوا نضربوا مع روم راح نشوفوا واحد لو بيرسوناج تري امبورطون ان بي ان جي امبورطون. شكون هو؟ دوك نحلوا الباب تشوفوه. فوالا هاوليك هذا هو ويلام. فوالا ماتر ويلام هاوليك نهضروا معاه ينديكي لنا une direction que Rome راهو هنا. alors il faut savoir que William qui كان يدير لي ريشيرش تاع الدم فهم que les humains ils sont moins développés باش يفهموا comment il fonctionne هاد الدم هذايا. واش دار بدا يدير دي زيكسبيريونس على لي كوباي هكذا ما نجحوش لي زيكسبيريونس هادو. ensuite il a demandé Rome comme quoi Rome c'est le cobaye ultime. Alors نجحت l'expérience où il a créé un grand ancien. C'est marrant, Rome رجعوا un grand ancien. Mais شنو tout simplement ولا une carapace vide
شغل ما عنده ني ام ني قلب ني والو، شغل ان مونستر بويسون. واش دار؟ غلق عليه في لو غاف تاعو، غلق عليه في لو غاف تاعو باش يكونطروليه. اي غوم هاو هنا لتحت راكو تشوفوا شغل عفسه بيضا هكذا، هاو ليك تما نصيبوه. بون نقتلو هذايا خاصنا عندنا ما نديرو به تو سامبلومون باش نروحو ريكوبيريو اون رون جديده، لا رون فيزيون. الوغ لا رون فيزيون هادي واش دير؟ elle nous permet نصايبو plus d'objets supplémentaires. À chaque fois نقتلو un ennemi, chaque ennemi يبدلنا un objet. نيكيبيو les morceaux de les pierres, les papiers de foudre نصوتيو. Voilà. En premier temps, Rome يكون وحده. يكون وحده اون فوا نضربوه اون فوا برك يحبطوا دي زارينيي بزاف. الوغ انا واش نكونسييكم بالكم لي زارينيي هادو نضربوه حتى وين يديسباري. بالكو لي زارينيي نعمرو الدم يديسباري ويخرج جو نسي با وين. فوالا لهنا وخرج لها. قلت لكم انا غوم توجور نموت معاه اون بروميير طون توجور. فوالا راني متكونطر. اي بان سافا مو بيرميتر باش نوريكم الطريق. شتو توجور نموت معاه توجور. بروميير كومبا توجور نموت. هاي ديك الطريق شتو شحال ساهله صغيره بزاف. يسوفي جوست نطلعو من الدروج هادو. مي دوك في لو دوزيام كومبا راني نسكت شويه نسي نكونسونطري شويه باش لي كيديو غوم هذايا. برك اون بروميير طون راني نحل لي كيدي هاد لي زاريني اللي يخرجوا معاه. فوالا اللي كيدي هاد لي زاريني هادوما بلا لام دو لودويك. دونك لي زاريني هادوما من هنا سا كومونس بيان. اون بليس سامطي باش يموتو. بون سورتو كيديرو هاد لاطاك هاديا تاع شحال ينقصو. فوالا فوالا يقعد لي غير هو. نروح نسيي نضرب ماكسيموم قبل ما يديسباري. دوك يخرج كالكو بار. هاد الخطره نسيي نسكت ونكونسونطريلو. هذاك كي يوقف هكذا غير تجريو. ديسباري سي با وين راح يخرج. هاهوك شفتو ليكسبلوزيون لي دار هنا كي يوقف هكذا روحو جريو.
فوالا نضربوه نولو اللور. شفتو واش يدار؟ هنا نروحو نجريو بهذاكو. ما قعدلوش بزاف. هنا كيف نروحو نجريو. فوالا شتو زوج ضربات ضربتو غير تضربوه عاودوا له اللور. علاش؟ باسكو شغل يدير شغل لي زاريني هادوك صغار يكون عندهم ان طون داريسما باش يموتوا كاع. دونك حنا نضربوه ونعاودوا له اللور. فوالا ديزولي بور لا بريميير مود باسكو حبيت نلعبها كوم ان بو. اوبليجي سي ريتوال يلزم نموت معاه لا بريميير فوا. مي لا دوزيام فوا كي كونسونطريت له شويه جبتو. شتو الي ماشي واعر مي لي زاريني هادوك صغار هما لي سامطين. الوغ اون فوا نقتلوهم راح يصرا واحد ليفينمون. الوغ تخرج لنا لا بروميير شغل تخرج لنا اون فام لهنا. دوك يروحو ليها سي اون بتوميريان. تشوفوا شغل راهي تشوف السما وكرشها بالدم. دوك تشوفوا نخليكم تشوفوا لا سينيماتيك. فوالا نعاودو نخرجو في هاد لا زون هادية وين حكمتنا التيلا. نروحو ندخلو. ندخلو لون نوفيل زون. او فات سي با اون نوفيل زون سي يارغول الفيلاج انفيزيبل باك من الجهة الفوقانية. شوفوا هاد لي زينمي سي لي ميم زينمي لي نعرفوهم برك ريماركيو عفسهم كي نقتلوهم شغل يديكاجيو الدم بزاف ويديسباريو. الوغ يفو سافوار كو سو جور دينمي يعاودو يخرجو. دونك واحد 1 مينوت 2 مينوت يعاودو يخرجو. دونك ما نقتلوش واحد لا سورسيير اللي يتخرج فيهم هي اللي تنفوكي فيهم يعاودو توجور يخرجو. ملي كيديرو هذا ونريكوبيريو ان ايتام لهنا نيكروسون. تري بيان. دوك تشوفوا لا زون هادية شحال هي مانيفيك. انا تعجبني بزاف. البروميير شوندولي تاعنا هذا هو. فوالا شوفوا لي زاريني هادوما. شوفوا ديجا القمر كيفاش ولا اون لون روج. اون فوا روم يموت فوالا واش يصرا تجي لا لون روج هادية ونبداو نتقربوا على لوبجيكتيف تاعنا تاع لو جو. شنو هو؟ سي كو نحوسوا على ميرغو لا نوريس ميرغو. فوالا شوفوا شحال شو قد منها فوق. كاين بزاف. كان سنايبر الغاشي من هنا ثلاث. بون معليش. اون تو لي كا حنا هاد لا زون ما نشوفوهاش دوكا نشوفوها ان بو بلو طار. حنا دوكا واش راح نديرو؟ نروحو لا كلينيك يوزيفكا فيو كو قتلنا غوم سي بون راهو مات. نروحو ريكوبيريو لو كوردون امبيليكال تاع يوزيفكا. فوالا نعاودو نولو لو غاف دو شاسور. نروحو نعاودو نخدمو نيكيبيو ريباريو لي زارم دابور ونعاودو نحو لي فورتيفيكاسيون من لو كو بريسي باش نعاودو نرجعوهم في لا لام دو لودفيك تاعنا. انا نقدر نقول لكم اس نيفو لا لو كو بريسي شغل بالك ما نزيدش كاع نيوتيليزاه باسكو خلاص
غوم كنت حايب نقتلو بالكو بريسي قتلو بون لي برافو تقدروا تقتلو بالالام دو لودويك فوالا نيكيبي دي رون نشوف واش راهم عندي الوغ هاي عندي كومينيون اللي تزيد لي فور 200 ميتامورفوس اونتي اورير اي لون obtenir davantage des codes. Bon c'est bon pour les runes il vaut mieux نخليهم هكذايا راح نطلعوا لو نيفو تاعنا. Bienvenue chez vous, bon chasseur. Que des... Très bien. Alors, pour le niveau, je vais me baser à la compétence. Voilà, je vais me baser à la compétence, on va 18. Très bien. Nous voyons les... Normalement, on va un niveau, vu que on a les échos de son. Voilà. Normalement, les codes sont les ROM qui fait 20 000 points. Effectivement, faire 20 000, donc on peut un niveau. Très bien, laissez-moi. Alors, on essaie de la compétence à 20. Avec 19 ملاح. Très bien. Adieu, brave chasseur. Voilà, donc on a fini Bergenworld. شفنا كي قتلنا روم كو الدنيا قاعد تبدلت لي زاريني هادوك اللي كانوا يديروا لي فورتاكس بانو جو كخوا اسمهم لي زاميغدالا واقيل بانو نقول لكم نتلاقاو في لا بروشين فيديو نروحو نشوفو لا زون سيكريت تاع يوزافكا يا اخي اذا تشفاو بدينا لو جو تما مي مازال ما شفناها بيان لا زون هذيك الوغ في لا بروشين فيديو جو فوز انفيت نروحو نشوفو لا زون هذيك يعطيكم الصحه اللي تبعتوا لا فيديو نيزيتي با تخلوا دي كومونتير et on se dit à la prochaine inchallah والسلام عليكم.